الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنة يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. يخبر سبحانه وتعالى عن العرب قريش قوم النبي صلوات الله وسلامه عليه الذين أرسل الله تبارك وتعالى لهم هذا الكتاب الكريم منذرا لهم وأنزله في ليلة مباركة. قال: حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو ربكم ورب آبائكم الأولين. ثم قال جل وعلا: بل هم في شك. عرب قريش يلعبون لاهين في هذه الدنيا فارتقب، تحذير من الله تبارك وتعالى: يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. في تفسير ابن مسعود أن هذا الدخان المبين إنما هو حالة الجوع والقحط التي ضرب الله تبارك وتعالى بها مضر ومنها قريش لما استبطأ النبي إيمانهم فدعا عليهم وقال: اللهم اجعلها عليهم سنين كسين يوسف، فكان أحدهم من شدة الجوع ينظر إلى ما بينه وبين السماء فرأى أنها كأنها دخان يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. دعوا أنى لهم الذكرى، يقول الله عز وجل: وقد جاءهم رسول مبين، هذا النبي محمد صلوات الله والسلام عليه، ثم تولوا عنه عرضوا عنه وقالوا معلم مجنون. قالوا عن النبي الذي احتفت كل أدلة الصدق به، كل دلائل الصدق، فهو الأمين الصادق البار الذي لم تجرب عليه كذبة قط قبل أن يقول بهذه الرسالة ما قال، فكيف يكذب بعد ذلك؟ والذي يدعوهم إلى الهدى والتقى والعفاف والغنى ويأمرهم بكل خير وينهاهم عن كل شر. لكن هذا النبي الذي جاء برسالة ربه وهو مؤيد بكل هذه المعجزات وتحتف كل قرائن الصدق به، لكنهم قالوا عنه معلم يعلمه غيره، وقد نسبوا هذا التعليم إلى من لا يحسن علما، كقوله: إنما يتعلم هذا من فلان الرومي، هذا الغلام الرومي الذي يجلس إليه. وقال الله عز وجل: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي، وهذا لسان عربي مبين. وكذلك قالوا مجنون، وطبعا هذان قولان متناقضان، لا المعلم لا يكون مجنونا. ثم قال جل وعلا: إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. إنا كاشف العذاب عنكم، عذاب هذا الدخان قليلا، ويكون هنا على قول ابن مسعود عذاب القحط الذي ضربوه، إنكم عائدون إلى الكفر مرة ثانية ولا ديت. فإن كانوا قد وعدوا بأن يعودوا إلى الله تبارك وتعالى ويؤمنوا بعد كشف هذا القحط عنهم، إلا أنهم عادوا إلى الكفر بعد إزالته.
وأما على قول ابن عباس ومفسر هذه الآية بأنه هذا الدخان إنما هو أحد علامات الساعة الكبرى الذي يكون قبل قيام الساعة، كما قال النبي إنكم لن تقوم الساعة حتى تروا 10 آيات ذكر منها النبي الدخان، وأن هذا دخان يغشى الناس، وأنه الكافر يدخل من منخره حتى يصير رأسه كالرأس الحنيذ الذي يحمث في النار، والمؤمن يأخذ منه كهيئة الزكمة الشديدة. هذا الدخان آية من آيات الله تبارك وتعالى وعلامة من علامات الساعة. إن كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون عائدون الكفر يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. فسرها ابن مسعود رضي الله تعالى عنه بأن البطشة الكبرى يوم بدر، والكبرى بالنسبة لقريش لأنه لم تصب بمصيبة كمصيبة يوم بدر، حيث قتل سادتها 70 من كبار سادتها وقادتها قتلوا، وأسر 70 منهم ولم يفكهم إلا الفدية بعد ذلك. فكانت نزول عقوبة من الله تبارك وتعالى عظيمة بهم. إن يوم نبطش البطشة الكبرى وبقريش. وقد علمنا أن النبي لما انتهت المعركة وجمع بعد 3 أيام جمعت جثث هؤلاء 70 ووضعوا في قليب خبيث من قلبان بدر، ووقف النبي صلى الله عليه وسلم على شفى القليب وقال لمن في القليب مخاطبا لهم مناديا إياهم بأسمائهم فردا فردا، يقول يا فلان ويا فلان ويا فلان ويا فلان، هل رأيتم ما وعد ربكم حقه؟ هل رأيتم الذي وعده الله تبارك وتعالى وعدكم الله به حقا؟ فإني قد رأيت ما وعدني به ربي حقا. فقيل له يا رسول الله كيف تخاطب قوما قد جيفوا بعد 3 أيام والجو حار وأصبحت جيفتهم أنتنت، قد جيفوا قد أنتنوا وتهرت أجسامهم. فقال النبي ما أنتم بأسمع لما أقول منهم، إنهم يسمعون كسمعكم أو أفضل من سمع الأحياء، أسمعهم الله تبارك وتعالى ليسمعوا كلام النبي. فالشاهد أن النبي وقف عليهم وقال لهم يا فلان يا فلان هل رأيتم ما وعد ربكم حقا؟ فهذا موعود الله تبارك وتعالى، هذا موعود الله يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. هذه البطشة الكبرى بطش الله تبارك وتعالى بهم، بمعنى أنزل بهم عقوبته سبحانه وتعالى، إنا منتقمون من هؤلاء الكبراء. انتقم الله تبارك وتعالى منهم قبل ذلك بأن 8 الذين كانوا يستهزئون بالنبي أكثر الناس استهزاء بالنبي قتلهم الله في مكة، كما جاء في قول الله تبارك وتعالى فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك إياهم حكمنا بقتلهم، فحكم الله تبارك وتعالى بقتلهم. كانوا 8 ممن يستهزئون بالنبي من كبار القوم قتلهم الله تبارك وتعالى، هذا قبل بدر. ثم بطش الله تبارك وتعالى بهم هذه البطشة بقريش وضربهم هذه الضربة في بدر. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. هذا تأويل عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه لهذه الآية. وأما غيره ابن عباس وغيره قال يوم نبطش البطشة الكبرى يوم القيامة. البطشة الكبرى إنما هي يوم القيامة، هي العذاب الأكبر الذي ينزل على الكفار في هذا اليوم. إنا منتقمون من الكافرين، ونقمة الله تبارك وتعالى أن يوضعوا في النار وأن يكون لهم هذا العذاب الذي أخبر الله تبارك وتعالى به عنه. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ثم قال جل وعلا ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم. اختبرنا قبلهم قوم فرعون برسول يرسل إليهم كذلك ويدعوهم إلى الله تبارك وتعالى، ثم يعاند هؤلاء القوم ويعاند فانظر كيف كان. أيضا بطش الله تبارك وتعالى بهم، ويأتي أن الله تبارك وتعالى أغرقهم كلهم، وضعهم الله تبارك وتعالى في هذا البحر. فهذا إنذار لهم،
يعني يخوفهم الله تبارك وتعالى بأنه انتظروا أيضا، انظروا بطشة الله تبارك وتعالى التي بطش بها بقوم فرعون قبلكم، احذروا هذا. يخوفهم الله تبارك وتعالى بهذا الأمر، وأن سنة الله تبارك وتعالى في عقوبة الكفار واحدة ما تتغير ولا تتبدل سنن الله تبارك وتعالى. ولقد فتنا قبلهم، يعني قبل العرب، قبل قريش والعرب الذين أرسل فيهم النبي صلوات الله وسلامه عليه، فتناهم أي اختبرناهم وابتليناهم برسول يرسله الله تبارك وتعالى ويدعوهم إلى الله تبارك وتعالى، ثم يعني كذب من كذب منهم وعاند من عاند، فانظر النتائج. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم، جاءهم يدعوهم الله تبارك وتعالى رسول كريم، كريم على الله تبارك وتعالى، كريم في نفاسته في أخلاقه، يعني أنه كذلك صادق أمين، عرفوه أيضا وخبروه، فقد نشأ في بينهم وعرفوا أخلاقه وصفاته، وأنه يعني كريم على الله تبارك وتعالى، وأرسله الله تبارك وتعالى إليهم. وقد وجاءهم رسول كريم، وكانت دعوته أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. أن أدوا إلي يعني يا فرعون ويا قوم فرعون، اتركوا هذا الشعب الذي هو منه اللي هو بني إسرائيل، خلينا أخرج أنا هم، دعوني أخرج من أرض مصر معهم لنعبد الله تبارك وتعالى في البرية، هنطلع إلى الصحاري نعبد الله تبارك وتعالى فقط. هذه فإن موسى قد جاء إلى فرعون بهذه الرسالة الواضحة، يدعوهم إلى الله تبارك وتعالى، اعبدوا الله وحده لا شريك له، لا تعبدوا، يعني فرعون ليس إلها، اعبدوا الله تبارك وتعالى وابقوا في ملككم وفي أمركم، واتركوا بني إسرائيل ليخرجوا من أرض مصر ليعبدوا الله تبارك وتعالى، يعني بعيدا عن أرض مصر، يخرجوهم يعني اسمحوا لهم يخرجوا من هذا الذل والعذاب الذي هم فيه تحت أيديكم. أن أدوا إلي عباد الله، أدوهم إلي يعني خلص، أنا جئت يعني مخلصا لهم، أخرجهم من عندكم، ما دام تقهروهم وتذلوهم، تقتلوا أبنائهم، تستحيوا نساءهم، تفعلوا بهم هذه يعني المآسي العظيمة والعذاب العظيم، اتركوهم ليخرجوا معي، آخذهم يخرجوا معي. لكنهم عاندوا، شلون هذا نخرج هؤلاء؟ قال دول تحت قهرنا وتحت يعني سيطرتنا، خدم لنا هنا، ما يمكن نتركه. فهذا دعوة موسى عليه السلام، يقول لهم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين، إني بالتأكيد لكم أيها الناس رسول من الله تبارك وتعالى أمين على الرسالة، لا يمكن أكذب. فهذا مؤتمن، ائتمنه الله تبارك وتعالى على رسالته ويؤديها كما أرسله الله تبارك وتعالى. والمفروض إذا جاءك هذا الرسول، جاءك من الله تبارك وتعالى من خالق السماء والأرض، وتعلم صدقه وأمنته على هذا النحو، يجب أن تنفذ. وأن تنفيذك هذا إنما هو يعني من أجل رب السماوات والأرض سبحانه وتعالى الذي أرسله. كرامة هذا الرسول هي يعني من يعني تعظيمك لأمر الذي أرسله سبحانه وتعالى رب السماوات والأرض. فيقول لهم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين، وألا تعلوا على الله، ما هو عليه هنا الآن، وألا تعلوا على الله لأن الله هو الذي أرسلني، وألا تعلوا على الله بعتوكم وجبروتكم وظنكم أنكم يعني تقهروا يعني أمر رب، إذا قهرتموني هذا أمر رب تبارك وتعالى، وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. أنا جئكم بسلطان يعني آية لها سلطة وقوة، مبين، بينة، واضحة. فقد آتاهم بآيات عظيمة من الله تبارك وتعالى. قال لهم هذا عصاي أضعها فتتحول إلى حية. هذا أمر تحول الجماد في التو واللحظة إلى يعني كائن آخر ما له علاقة خالص بالخشبة. هذه خشبة، قطعة من شجرة. وقد قال الله تبارك وتعالى لموسى وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكل عليها أهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. ها نفس عصا الراعي، عصا راعي، عصا مسافر يستخدمها اليد، عصا شجرة من هذه من أشجار الأرض، فليست عصا منزلة من الجنة وليست فيها خواص غير خواص الشجر، لا، هذه عصا خشبة من شجرة. أهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى وتوكل عليها في سيري. قال ألقها موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى، تحولت.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك، رجل أسمر، موسى كان آدم أسمر، اضممها ديت، ثم أخرجها فتخرج يد لرجل أبيض، فتكون هذه يد سمراء وهذه يد بيضاء في التو واللحظة، ثم إذا ردها مرة ثانية عادت بلون جلده ديت. وأظهر يعني أظهر موسى هاتين الآيتين أمام فرعون، قال لو جئتك بشيء مبين قال فأت به إن كنت من الصادقين، فألقى عصاه هي عصا، مش ما هي عصا لها ديت، فإذا هي ثعبان مبين، ونازع يده فإذا هي بيضاء للناظرين، لكنه نسب إلى السحر، نسبه بعد ذلك إلى السحر، إن هذا واحد ساحر، هذا ساحر عليم، ثم نسبه إلى سوء النية والقصد، فقال يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره، علما هو ما جاي يخرج فرعون من أرضه، جاء يخرج لهم بني إسرائيل من أرضهم ويخلصهم منهم ويريح بني إسرائيل، فكذب، كل هذا كله تجيل وكذب عليه. قال وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين، هذا السلطان وهي هذه الآيات التي أرسلها الله تبارك وتعالى معه، معجزات مؤيدة لقوله. ثم قال وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون، وإني عذت بربي، عذت به التجأت إليه، بربي، وهذا معناه أنه يعيده، نسب نفسه إلى الله تبارك وتعالى. وربكم معناه أنه هو كذلك الرب سبحانه وتعالى المهيمن عليهم، فهو سيدهم، فما يقدروا يعملوا أي أمر إلا بأمر هذا الرب الإله سبحانه وتعالى. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون، ترجمون بالحجارة، وقيل ترجمون يعني بالسب والشتم، لكن هنا العوذ هنا بالنسبة للسب والشتم هذا أمر هين، لكن أن ترجمون يعني أن يقتلوه، وكان هذا في مكنتهم، من موسى بالنسبة إليهم، فإنه هذا من قوم يهينونهم ويعذبونهم، ولذلك مما استنكفوا أن يتبعوه قالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون، بشرين موسى وهارون وقومهما لنا عابدون، فقال لهم أنا استعذت بربي وربكم أن ترجمون، لأنهم كان في قدرتهم أن يفعلوا هذا، أن يأمروا بعض الشرطة والجنود بأن يأخذوا موسى وهارون وأن ينصبوهم في ساحة من الساحات ويضربوهم بالحجارة حتى الموت. هذا ما عندهم ديت، يعني ما عندهم أي قوة، موسى لم يكن له في الأرض قوة تمنع، فقومه بنو إسرائيل كانوا في القهر، تقطع أعناق أطفالهم الصغار عند الولادة، كانوا يقتلونهم ويتركوا النساء حيات، والكبار منهم من الرجال وغيرهم يستخدمون في أحقر وأذل الأعمال، فهم قوم مقهورين، ما في أي قوة ولا أي شيء ولا أي منعة، لم تكن ثمة منعة في الأرض لموسى عليه السلام، ولذلك التجأ إلى الله تبارك وتعالى. وعندما يقول لهم أنا قد عذت بربي وربكم أن ترجمون، هذا كذلك في نذارة لهم أن هذا خلاص، هذا رسول الله ولا بد أنه يعني في حماية وفي حصن من أن ينالوه. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون، يعني وإن لم تؤمنوا لي، وأنا أدعوكم إلى الله تبارك وتعالى، الإيمان بالله تبارك وتعالى وحده، فاعتزلون يعني خلص اتركوني أخرج أنا ومن معي، واعتزلونا بمعنى خلاص اعزلونا لنخرج من هذه الأرض واتركونا، يعني اتركونا وخلونا نعتزلكم وخليكم في أرضكم وفي بساتينكم وفي أنهاركم وفي ما أنتم فيه من النعمة، لكن اتركونا نخرج. وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون، فهذه دعوة، انظر دعوة كذلك موسى عليه السلام، والله تبارك وتعالى هنا يضربها مثل النبي محمد صلى الله عليه وسلم والمكذبين به. انظر هذا رسول كريم يدعو هذه الدعوة الكريمة وما عنده شيء، يعني لم يأمرهم بأمر يعني فيه كلفة عليهم ولا فيه مشقة ولا فيه شيء، بل هذا يعني كل الأمر يدعوهم إلى الله تبارك وتعالى لوحده، ويدعوهم كذلك لتخليصهم من هذا الشعب الذي يعني هم في خوف من، خايفين هو يسودهم ويسوسهم ويأخذ أرضهم. هذا جاء من يعني يحمل هذا الشعب كله ويخرجه خارج هذه الأرض، فكان المفروض أن يرحبوا بهذه الدعوة وأن يقبلوها وأن يروا فيها يعني نفع عظيم في الدنيا وفي الآخرة.
نفع في الدنيا خلاص، تخلصوا من شعب كانوا يخافونه وأخرجوه من ديارهم بكل سهولة ويسر، ودعاهم كذلك إلى الإيمان بالله تبارك وتعالى وتوحيده، أمر يعني يقيم به دولتهم على الإيمان بالله تبارك وتعالى، ويقيم به حكومتهم، ويؤسس به يعني للعدل أساس في هذه الأرض، ويعبد الله وحده لا شريك له. فكان لو قبلوا هذه الدعوة لانتفعوا أعظم النفع في الدنيا والآخرة. لكن انظر العناد والكفر والمشاقة عندوا كل هذا، ولم يقبلوا حتى ما فيه نفع لهم في الدنيا من إخراج بني إسرائيل عنهم، ما قبلوا شيئا من هذا. قال جل وعلا: فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. يعني موسى بعد ذلك دعا الله تبارك وتعالى، قال: ربي هؤلاء قوم مجرمون، فاعل الإجرام. وما دعا هذه الدعوة موسى إلا بعد أن استنفذ كل وسائل يعني التي تدعوه من الهداية، فإنه دعا عليهم كذلك مثل ما دعا الرسول بسنين كسنين يوسف على قريش لعلها أن تؤمن، فإن موسى دعا على هؤلاء بأمور من يضربهم الله تبارك وتعالى بأنواع من العذاب، وأرسل الله تبارك وتعالى عليهم الآية تلو الآية. قال: فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فبدعاء موسى وقع على هؤلاء على قوم فرعون من الآيات الشديدة: طوفان يغرق زراعته، والجراد يأكل ما بقي، إذا كان بقي شيء من يعني الأخضر فيمحوه الجراد، يعني سنة الخصب التي تخصب فيها هذه يأتي الجراد فمن أول يعني مصر إلى آخرها فيمحق الزرع. ويأتيهم الدم الذي يعني أمر ظاهر واضح، يغترف الماء من النهر، فإذا أخذوه ووضعوه في آنيتهم تحول في داخل الأواني إلى دم خالص عبيط، دم لا يشوبه شيء. وضربهم الله تبارك وتعالى بالجراد بالضفادع، هذا الحيوان المستقذر، وكانوا يجدونه في كل تخوم الأرض، في مزارعهم، في بيوتهم، في مخادعهم. يجد إنسان في مخدع يأتي ينام يجد كل مخدعه قد ملئ بالضفادع، فراشه ملئ بالضفادع. في مجالسهم العامة يأتي يجلس في المجالس العامة فتتقاذف الضفادع من كل مكان، حتى إن الرجل لا يفتح فمه فتقذف الضفدع إلى فيه وتأخذهم من كل مكان. ثم ضربهم الله تبارك وتعالى بالرجز، العذاب، كل بكر فيهم يقتل، والأمراض، كل هذا وقع عليهم، ولكنهم استكبروا وكانوا قوما مجرمين. قالوا ما في فايدة مهما صنعت من ديت، وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فانظر هذا الإصرار على الكفر والعناد، مع أن الله تبارك وتعالى يرسل لهم هذه الآيات، الآية تلو الآية، وآيات من العذاب لتخوفهم ترجعهم الله تبارك وتعالى، ولكنهم يصرون على ما هم فيه من الكفر والعناد. وهذه مقالتهم لرسولهم: وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فهذا كانوا لما أصبحوا على هذا النحو ولم تفد فيهم أي آية، عند ذلك قال موسى: فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون، يعني فاعلون للإجرام ومصرون عليه. لما كان الأمر على هذا النحو دعا موسى يعني يائسا من إيمان القوم وأن ينفذوا لهم المهمة التي جاء من أجلها، وهي أن يخرج بني إسرائيل منهم وأن يدعوه من الله تبارك وتعالى ليؤمنوا. لما قفلوا عليه هذا وأبوا بكل الإباء، عند ذلك فإن الله تبارك وتعالى قد اختار لهم الهلاك الذي لكم. قال جل وعلا: فأسري بعبادي ليلا إنكم متبعون. أسري بعبادي بني إسرائيل، والسرى هو السير ليلا، فأسري بعبادي ليلا تأكيد هنا.
بعباد بني إسرائيل ليلا، عباد والله نسبهم إليه لأنهم هم الذين آمنوا بموسى ويعني اختاروا عبادة الرب تبارك وتعالى. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون، سيتبعكم القوم. وهذا إخبار من الله تبارك وتعالى موسى قبل أن يحصل الأمر بأنهم سيذهب إليه يعني وراءه فرعون وقوم. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. هنا يعني إجمال هذه الآيات قد فصله الله تبارك وتعالى في موقع آخر، وهو أن موسى لما خرج ببني إسرائيل وجاءهم في الصباح نظر قوم فرعون فإذا بنو إسرائيل قد ذهبوا بليل، فعند ذلك على طول فرعون اتخذ قراره وقال إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون، وأمر بنفير الجيش وأن يركب الجيش في إثرهم ليردهم إلى العبودية مرة ثانية، يردهم مرة ثانية. كيف يخرجوا وكيف يعني يخرجوا بدون إذنهم وبدون أمرهم على هذا النحو ويغيظوهم على هذا النحو؟ فأرسل فرعون في المدائن حاشرين، يعني في مدائن مصر كلها حاشرين، يجمع الجيش، نفير عام لجيشه ولقواته في كل مدائن مصر، وأعد جيشه وخرج في إثر القوم ليرجعهم مرة ثانية إلى ما كانوا فيه من العبودية والقهر تحته. وكان هذا مكر الله تبارك وتعالى بهم، وأن أخرجهم بكليتهم على هذا النحو ليكون خلاقه. طبعا الله تبارك وتعالى يقول فلما تراءى الجمعان يعني بعد هذه شافوا بنو إسرائيل ينظروا وراهم وإذا الشعب كله قد خرج في إثره. قال أصحاب موسى إنا لمدركون، خلاص محاط بنا، وأنه خلاص خرج فرعون بجنوده كلهم وسيدركون ويقبض علينا ويرجعون مرة ثانية. قال موسى كلا إن معي ربي سيهدين. قال جل وعلا فأوحينا إلى موسى نضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين. عند ذلك موسى الله تبارك وتعالى أمره أن يدخل بقومه إلى البحر، خرجوا البحر، وعندما دخلوا في البحر دخل موسى وقومه في البحر ونظر جاء فرعون وجنوده وقفوا على هذا الطريق الذي قد شقه الله تبارك وتعالى في البحر. وكان يعني ينبغي عند اللحظة الأخيرة إيمان اللحظة الأخيرة إن عندما وقف فرعون على هذه الآية الباهرة اللي يمكن أن تكون سحرا، أي سحر، وهو يرى أن الجبل شق على هذا النحو ووقف كل فرق فيه واقف بدون جدار على هذا النحو، كان ينبغي أن يرعوي، أن يؤمن، أن تدخل هذه آية تدخل في قلبه. لكن الظلم ظلمة والكفر كفر، لا بد أن يطمس الله تبارك وتعالى بصيرة الكافر إلى النهاية. فعند ذلك أمر على طول قومه بالدخول وراءهم في البحر إلى ديت. فلما نظر موسى وإذا فرعون كذلك دخل يعني بجنوده داخل وراءهم ونزل وراءهم من البحر، فأراد موسى أنه يضرب البحر حتى ينسك الطريق، يعني يضرب العصا البحر حتى ينسك الطريق، اللجة تقفل وراءهم فيجد فرعون لجة فلا يأتي. فأمر الله قال له اترك البحر له، اترك البحر ساكنا لا ديت إنهم جند مغرقون، لا بد أن ينزلوا بكليتهم، يعني كما قدر الله تبارك وتعالى لهم أن ينزلوا كلهم إلى وسط البحر، ثم بعد ذلك يطبق الله تبارك وتعالى البحر عليه. فقال الله تبارك وتعالى لموسى واترك البحر رهوا، اترك البحر ساكن. الرهو هو الساكن، اترك البحر رهوا يعني ساكنا، يعني لا يضربه. أن موسى أراد أن يضرب البحر خلفه وهو ما زال بعد لم يخرج هو وبني إسرائيل من البحر. إنهم جند مغرقون لا بد أن يدخلوا كلهم، إنهم جند مغرقون، حكم الله تبارك وتعالى بإغراقهم. فهذه بطشة الله تبارك وتعالى به. ثم قال جل وعلا كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. هذه صفحتهم طواها الله تبارك وتعالى، وكانت هذه هي يعني المآل والنهاية البئيسة التي
انتهوا إليها بأن قذفهم الله تبارك وتعالى في هذا البحر غرق على هذا النحو. تذكير، هذا تذكير من الله تبارك وتعالى لقريش، احذروا. هذه شوفوا النهاية، شوفوا نهاية قوم كانوا مثلكم في العناد والمكابرة، وانظروا كيف كانت يعني النهاية التي انتهوا إليها. نقف هنا ونكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.